بوعزاويه، انت مالكي دغيا تشعلي كي ديك البريكه. انا حابة نقول لك يا المكتوب ما من هروب. اي، مكتوب ما من هروب. هذيك راه عارف المسير بنادم يبرد بها على قلبه. لاقت الله يقوها، ما لاقتش لا يقلب ولا يشقلب. أشرف بوهالي، ممثل مغربي. اليوم الحضور ديالي في المسرح بالمسيك، المسرحية زيرو ميكا، الإخراج ديال السي محمد حراقه. بالنسبة لي انايا، الصراحة زيرو ميكا كرائعه، كتدوي على المجتمع، على الاشغال ديال الازبال ولا شحال من حاجه. والصراحة عرض رائع وكيستاهل يكون جولات، ولهذا كنحيوا السي محمد حراقه وفاطمة حركات، زهور سليماني، رشيده السعودي، هما التشخيص ديال المسرحيه. بالنسبة لي انايا، الصراحة العرض رائع رائع جدا، وكنتمناو ان شاء الله يكون جولات اكثر، ونتمناو لهم الحظ السعيد وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد مسبقا. وكنشكروا الذاكرة بريس على دائما الحضور ديالها في اي عرض ثقافي، وشكرا لك الاخ اللي هو سليمان، اخ اللي رائع في الثقافه. ولهذا نخليكم وشكرا لكم، وكنتمنى تكونوا حاضروا معنا ان شاء الله في الفيلم الجديد اللي غير من الاخراج ديالي، ولهذا لي شرف تكون الذاكرة بريس، وشكرا لكم.